السلام عليكم ورحمة الله، ça va بابا؟ وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ لاباس، انت؟ أولا عيدك مبروك. كل سنة انت طيب، ينعاد عليك بالصحة والسلامة. إن شاء الله. Donc أنت في تونس؟ أمس وصلنا في الليل هنا تونس، الطريق كاينة 100% أمان. وصلنا الساعة 5 الصباح متاع تونس، وأجواء تونس الله يبارك وما شاء الله، وما فيش الحقد نتاع اللي يكرهوا في الأخوة في بعضهم، ما هناش منه هواء، وتبارك الرحمن شعب واحد، خاوة خاوة، أمور لا بأس. تحب تونس؟ كيف ما نحبوهاش؟ جارتنا هذه بلدنا الثاني احنا ليبيا. أنت معناتها أنت تعيش في تونس ولا تعيش في ليبيا؟ أنا نعيش في ليبيا ونجي لتونس، نجو نديروا في علاج هنا ونديروا في سياحة وهكا هو. وزرت شوية تونس quand même؟ زايرها قبل، ايه. وين مشيت؟ ماشيين لقابس. OK، باهي. ومشينا للقيروان. صفاقس والمهدية. دورت أنت في البلاد. إيه، دهوة. شنو أكثر بلايص أنت تحب في تونس؟ تونس العاصمة. العاصمة هي حاجة. العاصمة أفضل حاجة، ترتاح فيها، فهمتها؟ ايه، وكل شيء موجود معناتها، عادي معناتها متطورة quand même وكل شيء. وما شاء الله الحق كل بلايص واحد كل تبارك الرحمن. صحيح. Donc شنو هو الفرق تلقاه، الفرق بين ليبيا وتونس؟ ما فيش فرق الا اللهجة راه. حتى اللهجة ريت انت معناتها بسيطة، لا، ليبيا انا معناتها نفهموا 100%. لا، ابسط منها ما فيش، بتبسطها تتبسط. ماكلة شوية يمكن فرق. ممكن ايوه، لكن حتى انتم الله يبارك عندكم الكسكسي وعندكم المكرونه، هذا كله نفس اللي كان ليبيا راه. انتم عندكم زاده؟ ايه ها. انا مش تونسي، راه فرنساوي. الله يبارك، فرنساوي. فرنساوي ونتكلم فرنساوي تونسي. عربي ما شاء الله. لا، الامور طيبة ان شاء الله، وكلها نفس الماكلة هي اصلا، تعرف حاجات بسيطة بس نفترقوا بيناتكم احنا، بس زي البازين زي الزميطه هنا ما تزبطوهاش، فهمتها؟ هنا عندكم اللبلابي من اللبلابي واحد، ايوه. شنو اكثر ماكله انت تموت عليه في تونس؟ الكسكسي بالحوت. كسكسي بالحوت، ولا معروفة على الاخر كسكسي بالحوت في تونس. كسكسي بالحوت. خويا، انت ذقت الملوخية؟ كسكسي بالحوت في تونس. اي يا برشا. هذه افضل حاجه، حتى وين نجو مثلا الناس معينة هنا في تونس، التوانسة نجو بحداهم نقعدوا 3 4 ايام، ما فيش الا الماكلة التونسيه، الكسكسي بالحوت، هذه الوجبة الاولى اللي يقدموا فيها. OK، وانت كي تجي لهنا معناتها تخلط مع التوانسة، عندك صحاب توانسة ولا تقعد بين ليبيا؟ عندنا، لكن في القيروان في العاصمة ما عنديش اصحاب توانسه، في القيروان في غادي. OK، خاطر نعرف معناتها ليبيا هي communauté كبيرة في تونس، معناتها موجود برشا. لا، في اصحاب، لا لا، في عائلات وفي اللي يمشي عليك، كاينين زايرين عائلة من تونس هنا في ليبيا غادي يقعدوا حدايا قريب 15 يوم، امور طيبة. وفما توانسة يمشوا لليبيا ساعات؟ في هلبة الله يبارك. برشا برشا. غدوه كان نمشي لليبيا مثلا وين لازم نمشي؟ تمشي العاصمة طرابلس، المنطقة في ليبيا، وبنغازي حتى هي العاصمة الثانيه، ومصراتة وسبها، في بلايص هلبة تقدر تمشي لهم. وغاديك معناتها اللي ليبيا يعيشوا مرتاحين غاديك، معناتها مقتنعين، يحبوا بلادهم كيف مش تحس مقتنعين؟ وطنية. في وطنية ويحبوا بلادهم زين وكل شيء. ايوه. انتم بالنسبة للخدمة انتم مع نحكي توا امور اقتصاد، OK، انتم معروفين بالشنو في مثلا سياحه، ما نعرفش، بترول، ما نعرفش. العمل الحر، العمل الحر، لا لا، سياحة مش معتمدين عليها في ليبيا، كلها عمل حر، كلها نظام تجارة بضايع واحد، كلها تصدير، ايوه، كلها تصدير من برا ليبيا وخدمه وماشية الامور. OK، وغدوه مثلا كي نمشي نسافر في ليبيا، فما معناتها شوية ما نعرفش حاجات تبقى تقاليد، متحف ومعناتها حاجة شنو نجم نزور؟ تزورها كلها ليبيا، ما فيش واحد يجي من يلاك، ما فيش واحد يضايقك بك، وكلهم يرحبوا بك، كلهم أناس. نحكي، سامحني، نحكي امور تخيريه. من ناحية تاريخيه، سامحني، تاريخيه، فشنو نجم نزور مثلا؟ في طرابلس المدينة القديمه. ايه، عندك عروس البحر، كلها تطلع على البحر اصلا، وليبيا بالكامل على البحر، الجبل الجبل الاخضر، شحات، صبراته، هذه صبراته اثرية كلها، ولبده هذا كلها مناطق اثرية في ليبيا. عندنا فوق ال10 بلايص اثرية في ليبيا، كلها من تاريخ العصر القديم، فهمتها؟ وبالنسبة للعاصمه صغيرة تنجم تزور معناتها بالتاكسي كيما تونس ولا متروات؟ لا، ولا كلها بالتاكسي، ما عندناش من نظام موتروات، كلها بالتاكسي غادي، عاصمة كبيرة وكلها بالتاكسي ارخص، فهمتها؟ ايوه. انت تنجم تشوف روحك تعيش في تونس؟ معناتها تقعد لهنا، تعيش لهنا على طول؟ هنا العيشة صعبة لان في فرق. فرق في الفلوس، فهمتها؟ هنا الصرف غالي برشا. ايوه، هنا المعيشة غالية شوي، ليبيا قاعدة في المعيشة ارخص. قداش يجي مثلا معناتها كري مثلا في العاصمة نتاع ليبيا؟ الكري تكري من 80 دينار ليبي. لل 120 النفر الواحد. قداش يجيب التونسي؟ بالتونسي قريب في ال 220 250 تونسي. وعندك appartement باهي تسمى. احنا رخيص غادي هنا تو، لما انا نجي نكري دار هنا بنكريها ب 200 دينار تونسي. فهمت؟ لا لا، في اليوم في ليبي هنا اجار الشقة غالي إيه. 140 دينار تونسي في الواحات. بالليبي عرفتيهم قديش ولا؟ بالليبي يطلع 140 قريب في ال 250 راه، لان الصرف ناقص شويه. ال 100 ليبيات يطلع ب 45 تونسي. OK، وانت من وين معناتها انت عرفت لازم انت تمشي لعوينه كي باش تمشي لتونس؟ نعم، نمشي لهم ان شاء الله باذن الله. لا، معناتها نقصد كيفاش انت عرفت؟ كيف؟ معناتها كيفاش انت اخترت باش تمشي لعوينه ومش بلايصه اخرى مثلا؟ والله كل نظام المحتوى نتاع الناس اللي على الفيسبوك. الواحد هو اللي يدل فيك، فهمتها؟ ليبيا كلها تسكن غادي، حتى لما تمشي انت تو تدهور تلقى كلها كراهب ليبيا غادي، لان غادي منطقة هادية وكويسة وامن وامان وماشي الامور. وكل بلايص حداك. إيه صحيح، ترقى غاديك. ايوه، اكثريه، وحي النصر حتى هو نزبطوه هنا في. ايه، انت مشيت انت Lac 2 quand même normalement؟ لا لا. مشيت بحذاك، كي انت تسكن في العوينة Lac 2 بحذاك بالضبط. أيوة. فما juste قنطرة، تطلع القنطرة تهبط وفما rond-point. احنا توا اليوم ان شاء الله بنتدهوروا، بكره وبعد بكره كل شاء الله. سياحة ان شاء الله باذن الله.